بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المسلمين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الجاهدين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المنفقين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد المريحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المفروحين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد الملبين اللهم صل على محمد سيد الملهمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد المتعظين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرفقين اللهم صل على محمد سيد المقبلين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد الصامتين اللهم صل على محمد سيد المخبتين اللهم صل على محمد سيد السامحين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المهتدين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد الربانيين اللهم صل على محمد سيد الطائفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الخادعين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد البارين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد الواقفين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الآمرين اللهم صل على محمد سيد الناهين اللهم صل على محمد سيد الأولين اللهم صل على محمد سيد الآخرين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد الأميين اللهم صل على محمد سيد الأصلحين اللهم صل على محمد سيد الأملحين
اللهم صل على محمد سيد الأعقلين اللهم صل على محمد سيد الأعدلين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأقربين اللهم صل على محمد سيد الأفقهين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الأصدقين اللهم صل على محمد سيد الأرشدين اللهم صل على محمد سيد الألطفين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد الأشرفين اللهم صل على محمد سيد الأنبياء اللهم صل على محمد سيد الأصفياء اللهم صل على محمد سيد الأولياء اللهم صل على محمد سيد العلماء اللهم صل على محمد سيد الفقهاء اللهم صل على محمد سيد الفصحاء اللهم صل على محمد سيد البلغاء اللهم صل على محمد سيد النصحاء اللهم صل على محمد سيد الخطباء اللهم صل على محمد سيد الصلحاء اللهم صل على محمد سيد الحلماء اللهم صل على محمد سيد الحكماء اللهم صل على محمد سيد الحنفاء اللهم صل على محمد سيد السعداء اللهم صل على محمد سيد الشهداء اللهم صل على محمد سيد الشرفاء اللهم صل على محمد سيد الكبراء اللهم صل على محمد سيد الكرماء اللهم صل على محمد سيد الرحماء اللهم صل على محمد سيد الغرباء اللهم صل على محمد سيد الظرفاء اللهم صل على محمد سيد النقباء اللهم صل على محمد سيد النجباء اللهم صل على محمد سيد الأقلاء اللهم صل على محمد سيد الأحباء اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المهللين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد المفضلين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد المخبرين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد السياحين اللهم صل على محمد سيد المقسطين اللهم صل على محمد سيد المريدين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد المحدثين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد الأركعين اللهم صل على محمد سيد الأنورين اللهم صل على محمد سيد المحمودين اللهم صل على محمد سيد المخلوقين اللهم صل على محمد السيد المصطفى اللهم صل على محمد السيد المرتضى اللهم صل على محمد السيد التهامي اللهم صل على محمد السيد الحجازي اللهم صل على محمد السيد القرشي اللهم صل على محمد السيد الحرمي اللهم صل على محمد السيد الزكي اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد المتعلمين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد النافعين اللهم صل على محمد سيد المستغيثين اللهم صل على محمد سيد الأسمعين اللهم صل على محمد سيد المذكرين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الراشدين
اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المستظهرين. اللهم صل على محمد سيد ولد آدم. اللهم صل على محمد البشير والنذير. اللهم صل على محمد المكي والمدني. اللهم صل على محمد النبي العربي. اللهم صل على محمد النبي التقي. اللهم صل على محمد النبي خاتم النبيين. اللهم صل على محمد الرسول رب العالمين.